انا عاوزك تقتطع جزء من دخلك كل شهر للاستثمار. طيب هتقول لي الدخل عندي مش مكفي ان انا اقتطع منه حاجة. خلاص ماشي، مفيش مشكلة. هتجيب لي من اول الشهر ورقة وقلم وتكتب لي كل منصرف انت بتصرفه من اول الشهر لاخر الشهر، 30 يوم، كل يوم فيه صفحة: الدخل كذا، الخرج كذا، الدخل كذا، الخرج كذا، على مدار 30 يوم. تمام؟ اظن سهلة خالص اهي. بعد ال 30 يوم في ساعة كده واحدة تقوم ماسك الورقة والقلم بتوعك الحلوين دول وتيجي مراجع لي عليهم، تشوف لي عندك هدر في المنصرف قد ايه، في الفلوس تشوف لي عندك هدر قد ايه. صدقني هتلاقي عندك نسبة كبيرة جدا في المنصرف بتاعك ملهاش اي لازمة، مش اقل من 20%. يعني في ناس هتلاقي النسبة عندهم اكتر، في ناس هتلاقي النسبة عندهم 30% و40%، وفي ناس هتلاقي النسبة عندهم 20 او 15. ال 20 او 15% ده هم انت لو بتستثمرهم في حاجة كويسة ثابتة مخاطرتها قليلة بصفة مستمرة على مدار 10-15 سنة هتلاقي نفسك عملت رقم محترم. انت لو حاطط تارجت لنفسك وعندك هدف عاوز تعمله وهتحوش له من دلوقتي هتوصل له بأمانة، والله هتوصل له بدون اي تفكير وبدون اي نقاش. لو وليكن مثلا يعني وليكن ان انت بتحوش كل شهر بتجيب ربع جرام دهب، في سبائك ربع جرام، مع ان انا بفضلش الذهب اصلا في الاستثمار بالطريقه دي، لان الذهب ده لعبه العويل يعني، وانا قايل الكلام ده قبل كده. الاستثمار في الذهب له طرق تانية افضل واحسن بكتير، هنبقى نتكلم عنها في فيديوهات جايه، ولكن هنقول ان انت راجل هتشتري كل شهر سبيكه ربع جرام وتركنها، يبقى السنه فيها 3-4 جرام. تمام؟ يبقى على مدار 10 سنين دخلت لك في 30-40 جرام 50 جرام مثلا، بتلم نفسك كده مثلا، بتعصر نفسك سنه وبتلم لك 50 جرام. 50 جرام دول النهارده اصلا برقم وفي وقتها هيبقوا برقم. تمام؟ تمام ماشي. نرجع بقى للنقطه اللي كنا بنتكلم فيها عشان ما نفلتش بره الموضوع يعني. وليكن عندك بنوته صغيره كده عايز مثلا تجهزها، عندها 5 سنين النهارده. لو انت بدات في الموضوع ده النهارده، لا، هي اما يكون عندها 15 سنه انت هيكون معاك رقم محترم، اما يكون عندها 20 سنه وجت تتجوز هيكون معاك مبلغ محترم تجوزها بيه من غير ما تحس اصلا بالفلوس دي. لان ده احنا قلنا ايه؟ بنرشد استهلاكك في المصاريف اللي ملهاش لازمه. بدل ما بنشرب علبه سجاير في اليوم بنخلي العلبه تكفي يومين. مش هقول لك اقطعها، مع ان الافضل طبعا تقطعها، بس عشان ما بقاش جاي عليك قوي وتقول مش هقدر امشي في الكلام ده. يا باشا بتشرب 3 قهوه في اليوم خليهم واحده، مش عارف ايه كذا، هتلاقي نفسك لو في 100 جنيه في اليوم بتتهدر منك، يبقى في الشهر ب 3000 جنيه، دول اصلا اكتر من ربع جرام، دول حوالي نص جرام عامه يعني. فاحنا كده ايه؟ بنتكلم في مبلغ محترم. طيب هنيجي بقى نقطه ايه؟ طيب وبعدين ماشي يا سيدي، شوف بقى انا اقول لك، انت ممكن تستثمر في اذون خزان، ممكن تستثمر في الشهادات، ممكن تستثمر في صناديق الذهب، صناديق اللي في البورصه كلها بصفه عامه، ممكن تستثمر في البورصه نفسها. عندك الافضل 100 شركه في البورصه اصلا، معلش يعني ما همش محتاجين كلام، خش حط فيهم وانت مطمن. ماشي؟ عندك يعني حاجات كتيره انت ممكن تستثمر فيها بدون خبره، لكن ما تخشش في حاجه مخاطرتها عاليه وانت ما عندكش خبره وملم بيها. لان انا قايل قبل كده 100 مره، ممنوع الاستثمار في شيء انت ما تفهمش فيه، ممنوع. لازم الحاجه اللي تستثمر فيها تكون فاهم فيها كويس جدا. طيب اعمل ايه؟ احنا عندنا حاجه اسمها الفايده المركبه. يعني ايه الفايده المركبه؟ انا هسيبك انا موضوع الفايده المركبه ده، انت ممكن تخش على ChatGPT تفهم عنه اكتر، ولكن انا هوضحه لك في كلمتين 2. فايده مركبه يعني احنا عندنا مبلغ ثابت بيزيد كل سنه، هو كده المبلغ اللي معانا، تمام، مع الاضافه اللي انت بتضيفها اللي هو المساهمه اللي انت بتضيفها عليه كل شهر. فوليكن مثلا احنا اخر السنه لمينا 25-30 الف، دول بيبقوا في جنب شغالين، السنه اللي بعدها هم شغالين مع ال2000 اللي انت بتحطهم كل شهر. طيب دي اسمها فايده مركبه. الفايده المركبه ديت حرفيا سحر، عشان نكون واضحين. الفايده المركبه دي سحر، والله سحر بدون مبالغه. انت لما تيجي تدور تلاقي ان اساس اي ثروه في العالم مع اي واحد من المليونيرات او المليارديرات هي الفايده المركبه. ما بيركنش فلوسه دايما شغاله، هو ده اصلا اساس الفايده المركبه. فلوس شغاله بنضيف عليها فلوس ثانيه تشتغل اكتر، بناء عليه بنلاقي
الفوائد بتاعت الفوائد بتدينا ازيد. مش معنى كلمه فوائد ان احنا بنتكلم في شهادات وبنوك لا، فوائد يعني الارباح. يعني الارباح بتكسب، فبيجي لنا ارباح على الارباح، وارباح على ارباح الارباح ثالث سنه، وارباح على ارباح الارباح رابع سنه، وهكذا. فانت بتلاقي نفسك اصلا مع بقى ارباح الاولانيه وارباح الثانيه وارباح الثالثه، انت بتلاقي نفسك اصلا داخل في سلسله ارباح انت ما انتش متخيل بتوصلك لفين. تمام؟ معلش انت مثلا وليكن بتشتغل ب 20%، انت لو طالب في كليه او في ثانويه وبتوفر كل شهر 1000 جنيه، بتحطه في اذون خزانه، بتحطه في شهادات، بتحطه في ذهب، بتحطه في اي حاجه انت بتقدر شايف ان هي مخاطرتها قليله، 1000 جنيه بس. على ما يبقى عندك مثلا 30 سنه ومثلا رايح تتجوز او كلام من ده، هتلاقي معاك ان انت مبلغ اصلا تقدر، او اتخرجت او كلام من ده، هتلاقي معاك مبلغ تقدر تحطه في مشروع محترم يدر لك دخل محترم على مدار 10 سنين. ما هو ثقافه الاستثمار دي لازم نعلمها لاولادنا من هم طلبه. ابنك علمه يستثمر من وهو في الابتدائي او من وهو في الاعدادي. اما ياخد معاك الاعدادي والثانوي والكليه مثلا 3 مراحل تعليميه هم متوسطهم 10 سنين بيستثمر فيهم، هو مش هيجي يقول لك اديني اعمل مشروع اما اكبر. مش هيجي يقول لك اديني اعمل، لا، هو هيبقى معاه يعمل مشروع ويديك انت كمان تعمل مشروع لو عاوز. تمام؟ معلش انت اما تيجي تدور على 1000 جنيه، وانا هحسبها لكم وانزلها لكم في فيديو تاني، هنزل لكم فيديو شورت بعد الفيديو ده على القناه او بكره، هقول لك 1000 جنيه على مدار 10 سنين يبقى كام. انت اما تيجي تدور على 1000 في 10 سنين دول اللي هم 120 شهر ب 120,000 جنيه، قسما بالله انت ما تكون متخيل. طب خش على شات جي بي تي واسال، مالكش علاقه ما تستناش الفيديو اللي انا انزله. خش على شات جي بي تي واساله، قول له 1000 جنيه كل شهر لمده 10 سنين هيوصلني لكام؟ طب لمده 20 سنه بقى هيوصلك لرقم خيالي. طب لمده 30 سنه هيوصلك لرقم خزعبلي، وهو ال 1000 جنيه برضه هو، مع ان المفروض نحط التضخم في الحسبان ونقول ان المبلغ اللي انت هتستثمره يزيد كل شهر كل سنه 10% او 20%. يعني لو بتستثمر السنه دي كل شهر 2000، السنه الجايه تستثمر كل شهر 2200 وهكذا. الموضوع كله بمعنى اصح موضوع حسابي بحت. 1 زائد 1 يساوي 2، 1 زائد 1 يساوي 2. احسبها صح وابدا استثمر من دلوقتي واشتغل على نفسك من دلوقتي. طب انت فاتت عليك، علم الكلام ده لابنك، علم الكلام ده لبنتك، علم الكلام ده لنفسك انت في حياتك العمليه والمهنيه، ان انت يكون في عندك ترشيد للاستهلاك من جانب والاستثمار من جانب تاني. وفي نفس الوقت ما تستثمرش في حاجه بعيد تاني اهو، ما تستثمرش في حاجه انت ما انتش فاهم فيها. هتستثمر في حاجه انت مش فاهم فيها هتضيع كل حاجه، وممكن تندين، تقول هجيب عشان اعوض وهتندين. واهم حاجه طبعا من ده كله ان قبل ما تخش في الاستثمار تقفل اي مديونيات عندك. دي نقطه اساسيه، اي مديونيات عندك تقفلها. طول ما انت ما عليكش حاجه لحد هتنام مرتاح وهتعرف تفكر تعمل فلوس. من الاخر بلاش تكون مديون. خلاص كلام واضح اهو، بلاش تكون مديون. عندك اي ديون حوش يا باشا الاول وسد ديونك دي. ما تحوش وتستثمر وتقول انا بس، لا، سد الاول، قفل الاول ديونك دي خالص، قفلها. لان الديون هي اهم، يعني رقم 1 في ان انت مستحيل تكون غني، ان انت تكون مديون.